زغل تقضي زغل حاميمو زغل ساب أملاك كله لا يساب سجى لبيسو السوق يأكل زغل خوينو أنا كنت حساب كويس حتى على ما خلي كوي هنا هيك مسكلة أنت ما معنا في الزلمة هاي ما تنادي زي سواقة سلسلة خفنا اللي سينا أنا واقع خفلو لي كوي معتوكو زوز معتوكو كورة زلناكو it's a covenant ساينا we're telling everyone مسكل معتنا أسيرين ورئيسنا أنا قول كريستوسي زخ فيلو سلنا عايزة مسألني أنا خان بمسكل تشكيما بسو كنبري commitment ورا مسكل مسال that's the point that's the meaning sweet meaning سوس كان هون دحر أخويرو خير بابا نسيتي ودساعتي دحر أخويرو زاوية بلعك والخلق تحكينا تحتنا الشيء هذا هون كم ميتات أنت أتفلت الشيء ورا مزاز الشيء بلعو الشيء كم يجري كل أمورك بزي مكدش ما حجرات في عندي I'm not worthy كل أدوز خلال تناهم أوكي ما خطايحش كمل وا سكول جيرو الليلة تودي أي تسبني بقتلهم سو زي الغفل اللي وقف عبي ما حد ودي ألاقي كل نجار بقلبه حقه of course not يتسب السوز أراد اللي ما قد نسهاي أتو مسو يقتل إذا تحت النايب نحاسب تحت النايب فوسي ميلتي كنت هاي I don't know أنا دا حد أتني عندي زي قد بأني الناس زي يزمت الكاكو حد أتني ناس بزمون كاي you're right حد أتني يوم هكا that's nice to say أنا حد أتني مالي إلا ما مالي تبوي نقول لك حد أتني هون كان نبرة هونك زي فاضي فتحن سكاوت هونك زي أنا حد أتني أملاك في أرى اللي زوج عيكم كل نقول لك أنا أتعني لا مساعتنا أنا قد نغطي تودي أنا نسد تودي أنا نقدر نسد تودي أنا نقدر نسد نقول لك حد حيزي كاسيت أنا مخوني فوقي ندحر أنا نو أنا حد أتني أجيب أنا تيلا كل شيء تي إيميج سبتشان حاليو أنا فهمت كوني أجيب أنا تيلا متشوم مالتي تايفون ناي ولد النت أجا أكبسني بقى أنا صغير أتوقعني فين أنا من والدي ركية فلان خلو كريستوس الشيء وكاتيجي كان أجيب أني I know thank you ولا تخلني نكرجع كم قال كهوينك نبريزبل حلا ما نكيه اللي نأسيت أنت وقالنا مغنياتو تحسب سو تتقبلنا يوم قالوا إيه تتقبله كم قال اللي تكنبريه مالتي أنا اللي قلت إيه اللي تتقبله نو بالله تكنبريه أي قلت إنه راح كنبريه نكرجع سيد أنا بجبر إساك يقبل أزواجنا حتى أتني أتي لك I'm free I don't have to be like a daughter I have to be like a princess قال لي ممكن أنا حتى أتني أكوي بقى زلاني حتى أتني إلك حسيو زنا يقول إنت تستعقر زلنا عين كثنين مالتي ولا هي كريستيان ستاندرد زلنا عين كثنين مالتي نايل قلتي ستاندرد عين كثنين مالتي كأمر يوصل له فلازم بقول لك أين الدور إذا يرجع ظهور مسوء تخافيله سجوا أرس جمود في سكان نقول له جن زي كلكم زي والدي I'm sorry I keep forgetting بابا حلو كذا نقول له تايكون نايقول النت ستاندرد كنبر نليس نكون عمل مستوى مثلا نليس نكون تيون نكون لو جزء تيون نكون سلسلة تعريف قالوا تيلا قالوا هو نكنبر the relationships قالوا هو نكنبر example كوكو سايسيت الميرو أو تري كاسر حتى مليسا خدي أنت مليسا سواء أكتيف خيلو كوفيلو جروسو إلو ترابيزا كان اللي خفتمو فوتبول كراشونا أمريكا فوتبول كريجنر بس فوتبول كلاب ميو وجعته الساق شنو أعطيها دراسة زجاج العقد مفتيت بس يوم كاتر إيتو ز نيكوش عشان الترامي كم عندنا أو دقة زي هونس أم كيتشن هلا زصام نقصه خلو ناوز كوا مالتي ملوي فقري كده كان يرمش نمسا زي صوت تندعو حفملي كويس الحج كويس أمطل نقريب وانا كيف نقول كوزي لو الشيلات أوصل تالي لاستيك أمسيا بقولنا عن بريد كفا بلاستو سريحة منام ودادئة درار قريبة كلهم دليعهم دليسا صبحيت كم سرح مزايد لو شتريته كنت يوم تزرقي فرخلات تحرق من انت هو بدأت تقبل مش تمالي لكايرة ويوقوالي حقيقي كسا قبل لي كرعليك اللي سيحن سرح لها نوزي أسف كود ناي مسرعي توفيسي قليلوها ميسا خالي باقار إلا سريحة منام وديئة درار وليعهم مشدخي موائنيرو نقول عود إسا دكيسا سنسي معاتي كسرح دخل ما تمزت كل تزرقي في بس
كداونتي حاصوا له كزاي العلى له صحي صراحه له اسفايت حسن بقى طريقه كيف كاتبي وقطقاطي صراحه انا كنت ما خسر حيزات له نمت هذه تحجزني من عند لهم طيب يسمو سو كريستيان سلازنا يسمو اختي يكون زول له سنة صحت انا تبي انت يقبر سو كنا خلتينا اول يوم خليهم يقبروا اقراودي او بقى يقرتا قبر انا كنت بتعني اطفي تحكي السبي زي حسب عشائي لب زي يقبر راس وداد نفسه زفوت سبي يا خالي سب زي حسب خما خزول سب تخيب اس عمهم زي يقبر يلو يمرمو حن بقى قايله كان تسس بقى اوطي زحف قلت له او تعطي زحف سامي ولادي اقريباته بلو العند بلع مستاهلك اصلا نو يبلعني لا والله بيت سوق فينا نبع نو انا يكبئني انا عاصر انا يكبئني انا مسخن انا كوهاميز والقف اسوي الشيء قريب اللي كان له كو حنا كو قد لنا بيت سرينا بحساب النبر انا كوز نكر بخا ساك تستخلمو هيوتنا لا تحققنا بسلاك النبر لا اكل انا اختار يكبئني مسخي يدقس مسخي يبلع مسخي يبلع انا كحما اسوي يكبئني بقى أساسا فايز تكس أنا عايزة أعمل إيه بس ما لا هيكبرني فاميلي خواني خلوا زيهم next day بس هيا حد أسمي أنا خفصت أنا زجور كوكو عاخز زجور كوكو سخن ما خميس لكي تعمتكو إخي تبارككو إخي كبستكو إخي أنا عفكرة كوي بأن تبيجي خطفوتوني لا تفوركو فلو إيه إلي تنتنا نعابل بحسب ريليشنشيب نقطة بيت سنة خطيراتكو نو أنا يقبلني ليه عارف سو فاميلي زي فاميلي خوني خلو تانا نقبل زلنا كنيسي ننتا يستارك تروحو زلو حنا نقوري قرآن كبهات له ساينا تقبرولو أقول قلت كبهات خلو ساينا تقبرولو لا عند أزي يقبلني أنا كل خلني كن زي أمي فهم كنا نقصر نخل ورا بعض بزاير تخفلو مسواتي أكزاري رمان ننتا يسوقي ننتا ما تسوقي ننتا حبيبنا ننتا موتنا ننتا تسوقي لنا كل ጊዜ ቅዳሴ ተቀድሱ ካህናት መጽዮት ለዓት ብሎ ከሎ እሺ እምቢ ሊፈልግ አይፈጥም ኩል ሻዕ ቅዳሴ ብዘለ ኩል ሻዕ ቁርአን አለ مش ኩል ሻዕ እሺ እምቢ በለን احنا ግን إنا يملس قدسنا سكين تقبلنا سنوات tragedy that's tragedy ቅዳሴ ተቀድሱ ቁርአን ወይስ كملس كله can you imagine كل ناس أنا يسوع كريستوس بوتا خينا نرى يوم هذا ጊዜ تعيس أيضا نرجع يجي سمعت وقت زفاف فيكم ما أريكمش لا زايدكم سوف من الأسفل what do you feel really so بتواقع سيو جزينا فقط نتحد جاز أنا وعلو رولز لازم أنا وعلو زخانة بتصحيت لازم بتصحيتات لازم سنات بتصحيتها له إمبار إجزاير ودته عطاي حافة بالزري نقول سيتي حتى بالزري خانة خلاين دقاقينا بينا نازي قلت دقاقيمو نلعلو زلنا سوسلو زخانة situation نهي وانسي إجزايرز السور السخي يكون أتخي إجزاير نوعو يكبلا خلو نوعو حافة بيلو نعاات هيتي خانة ويقول بسبال صنفل رأسيسا سبيتي سوائي كل خلو قابل تنحي لندقنا قلاتي استيب لنا ها أهوداوي كريكاوي ودي قوال بارع قويتا تبالي لنا أخرصوص كله حاجة لندقنا لنا لولا سلازي السو زرولي زرعينا هزنا أبنت زاير ولد كاب زاير أب تولي جيلي ولا نقر نخلط يوم تايو كل يوم بتددام لهم دي يوم لهم عملو كفتنا تمثلا لين لو دي يلا by nature by essence حاجة عينة هذا بصدق وملكه بكل حاجة اليوم تركك ماله لك أخوي خان ولا رأسيه وانا نحن أدام خيره إذا مالت value not يوصف مالتي أخوانا لك خمسة ناي أبنا ناي ود زل كل الناس دول the same thing so I said يتناقض معي من example they're equal ودين قال كل يوم لم تاي ما صارت زل واسو أزاز خان سويا شكر ودين حتى أزاز خيره وقت سجامة ركنا حقتين لا تفتكر شو خنديلو تفلت سايلو ها بربرة شورو انجرا تفلت سايا ناي قرأت مرتي سكا ساي فورمو مع زيك زقلم سات تفلت سايا زي مع سودي تودي نخدي أسي زي تفلت سايا تفلت ولو
ናይ ቀበሌ ናይ ገለ ተሃልዩ እሳ እያ ትፈልጥ ኣብዚ ገዛ ዘሎ ስራሕ መብዛሕትኡ ትፈልጦ እሳ መን እያ እሳ እያ ራን ትገብሮ ተካይዶ እሳ እያ ብዓይኒ ሓቂ ማለት እዩ ሶ ዝኩሉ ስለትፈልጥ ብትን ብስራሕ ብዓለማት ሃይብሎ ማናጀር ነብሎ ሓቂ እዚ ገዛ ማናጀር መን እያ ሰበይቲ እያ be honest ንኾን ሞ ናይዚ ገዛ ማናጀር ሰበይቲ እያ ሶ ዝኩሉ ማኔጅ ገይራ ንዑ ትተኣዘዘቶ ማለት እዩ it's just balancing ሃርሞኒና ባላንስ ንምምፃእ እዩ ዝብፅሒት ዝከፋፈል ዘሎ እምበር ኣብ ቫልዩ ወዲ ተባዕታይ ካብ ጓል ኣንስተይቲ ትበልፀሉ የለን እና ኤመርጀንሲ እዩ ማለት ቅድሚ ሕጅስ ሙሴ ካይሎሞን ኢየሱስ ክርስቶስ ሙሴ ሲ ክትፍታሕ ከለኹም ስ ወረቐት ቢል ኦፍ ዲቮርስ ፀሓፍላሞ ትፍትዋ ትኸእልኹም ኢሎም ንምንታይ ድሕሪ ወዲ ተባዕታይ ካሊእ ትጓልፈት እዩ መርዓ ክምርዖ ስለ ዘለዎ ብሕጊ ንዓዓቲ ኣይፈትሓ ናይ ሕጊ ወረቐት ኣይልብረላ ካብ ካሊእ ክምርዓ ይኽእል እዩ This is like easy divorce, so يقولون له نفتح. كأوكل يذكر سايلو. No, you can't. هاي بكم دناري وصفهم يلكم. كم مجن مراجع نزاوية ما ودن قالن كيرو فتريوه. ساين سيتي سواء. قلت يا هاي هون حد هون. سندي مستراتي يلو ولا. قلت هاي نامي أتو حد هاي نامي وضع. So there you go. They are one. They are united. ስለዚህ ኣፍትሕ ዘለዎ ሚኒንግ ብክርስትና እንታይ ገይሮ እዚ ሓንቲ ኮንዲሽን ዝፈቕደላ ፍትሕታ እያ ዝሙት እያ ምክንያቱ ኮቨነንት ስለዝሰብርዎ ዘለዎ ማለት እዩ ብዝሙት ተዘይኮይኑ ብጣዕሚ ካብ እንዶም to the extent ኢየሱስ ክርስቶስ ከመይ ገይሩ ነቲ መርዓ ኦር ክርስቲያን ሜሪጅ ከመይ ገይሩ ከም ዘኽበሮ ከም ዘዕበዮ ክሪእዎ ከለውስ ንባዕሎም ሓዋርያት ኮይኖም ዋ ከምዚ ኮይኑ ዳ ዘይምርኣዩ ይሕሽ